المنتخب المغربي تحت قيادة وليد الركراكي. كرة تمشي للأمام، الشيبي يراقب الوضعية، يترك الكرة مباشرة إلى ضربة مرمى. ذكرت بأن الشيبي أول ماتش رسمي مع منتخب المغرب كان في تصفيات كأس العالم 2022 ضد منتخب السودان، كان في نوفمبر 21، وكان حاضر في الكأس العربية مع الحسين عموتة كذلك. هو يعود مرة أخرى، وأعتقد الاختيار كان يعني منطقي جدا بالأداء والمستوى الكبير الذي يقدمه حاليا مع نادي بيراميدز هناك في دوري ابطال افريقيا وكذلك في الدوري المصري. رجعت الكره تنزانيا للخلف مع لاعب ميروتشي يعيد الكره لمانولا. حاولت الان الاحتفاظ بالكره من جانب عناصر المنتخب التنزاني، حاولت تكسير ايقاف فريق المنتخب المغربي. هذا واضح تماما. استلام من ميروشي عوده للخلف. هنا الضغط على ميروشي من جديد. ابراهيم عبد الله حماد لعب بثلاث مدافعين في المحور، هذا واضح بالنسبه لمنتخب تنزانيا، زائد الظهيرين حسين ومنوكا في الجهه اليمنى. المنتخب المغربي يحضر للمره رقم 20 في نهائيات كاس افريقيا، والتأهل بعد 3 انتصارات وخساره وحيده كمتصدر لمجموعه التصفيات. 20 مره في الكان منتخب المغربي في مواجهه تنزانيا، المره الثالثه في نهائيات كاس افريقيا بعد 80 900 في نيجيريا، وبعد نسخه مصر 2019 لعب 6 مباريات في تاريخه بالكان، يخسر في 5 مباريات وهو يتعادل في مباراة وحيدة. بالمناسبة تنزانيا في تاريخ مشاركات وعلى مستوى الكان لم يحقق أي انتصار. على قلة المشاركات ذكرت يعني مشاركتين، وهذه المشاركة الثالثة. تنزانيا تبحث عن أول انتصار في كأس افريقيا، إن شاء الله ليس اليوم، إن شاء الله يعني التوفيق في اللقاءات القادمة، ولكن ليس أمام المنتخب المغربي. كرة تمشي أمامية، يخرج ياسين بونو يتابع في نهاية المطاف. ربع ساعة 0-0، استحواذ واضح للمنتخب المغربي مع محاولة وحيدة عن طريق يوسف النصيري بعد هجمة منظمة قادها حكيم زياش. أشرف حكيمي يرجع بالكرة للخلف. قصتنا مع المباريات الأولى على مستوى الكان نسبيا ليست جيدة، نسبيا المباراة الأولى والظهور الأول في نسخ الكان الماضية ليست بالجيدة. عندنا 5 انتصارات في أول ماتش على مستوى نسخ كان مقابل 10 تعادلات وال4 هزائم. مشاهدي الكرام، آخر فوز في أول مباراة على مستوى الكان مشاهدي الكرام كانت أمام المنتخب الغاني البلاك ستارز في النسخة الماضية، لما سجل بوفال الهدف الوحيد في تلك المباراة، وكان ذلك الفوز الخامس للمنتخب المغربي في أول دور وفي أول ماتش على مستوى نهائيات كأس افريقيا. تمشي الكرة، أول فوز مشاهدينا كان في 2000. تصوروا منذ 72 في أول مشاركة المغرب حقق أول فوز في أول مباراة على مستوى الكان في نسخة 2000 ضد منتخب الكونغو 1-0. صلاح الدين بصير، كرة تصل على الطرف الأيمن، هناك لاعب ميروشي، نقلة في منتصف الميدان، يعمل الضغط سفيان مرابط، ترجع مرة أخرى إبراهيم عبد الله حماد، إبراهيم لكن كرة بعيدة تماما تخرج مباشرة إلى الرمية الجانبية لفائدة أشرف حكيمي. إذا حكيمي سينفذ التماس. وليد الركراكي، أنت تعرف بأن ما عشناه في قطر سيكون مغاير تماما لكأس افريقيا، وانا تكلمت على طبيعة المنافسين وظروف إجراء المباريات. مشاهدينا الكرام، الكان ليس هو المونديال، لذلك هنا نحتاط كثيرا، نتعامل بواقعية أكثر، نحترم المنافسين ونلعب بقدراتنا ومحاولة طبعا استرجاع ذكريات 76 يا وليد الركراكي، لأن المدة طويلة من 76 مدة طويلة، وهذا الجيل في اعتقادي يستحق لقب قاري، هذا الجيل بالتحديد يستحق لقب قاري عطفا على ما قدموا في كأس العالم الماضي الرابع على الصعيد العالمي بعد مباريات أسطورية وتاريخية. رجعت الكرة سفيان مرابط، يمشي لغانم سايس. مشاهدي الكرام، بالمناسبة المباراة اليوم هي 79 في مساره، معناه هو الثالث أكثر اللاعبين مشاركة مع المنتخب المغربي. يبقى صاحب الريكورد هو نور الدين النيبت 115 مباراة. تصل الكرة ناحية لاعب حكيم زياش
باص الدفاع بصعوبة يبعدها. الدفاع بعد كرة أمام السليم ملاح في الالتحامات. ممتاز سليم يدخل يكون المهاجم الثاني إلى جانب يوسف النصيري، ولكن المدافع موانيتو يبعد الكرة. هذه من المحاولات الخطيرة جدا على دفاعات منتخب تنزانيا. يمشي زياش لكن مكشوفة التمريرة كانت عندك هذه حكيمي، ولكن رجعت مرة أخرى لمحمد حسين في دور دفاعي الآن. يشتت الكرة ولكن ليس لوقت طويل. ترجع مغربية مرة أخرى بلمسة ممتازة من وناحي الباس رائعة جدا. يطلب أشرف حكيمي مرة أخرى. حكيمي يسكورة ولكن الدفاع حاول يعلي الكرة العرضية بحثا عن نصيري مرة أخرى. هنا حكيمي يلعب وناحي وحكيمي لكن يخسر حكيمي أخي الملتحقين بأسود الأطلس بعد تروفي دي شامبيون كأس السوبر الفرنسية على حساب نادي تولوز. كان التتويج للفرقة العاصمية الباريزية. ترجع كرة مرة أخرى سلام على طول من نايف أجرد مدافع نادي ويست هام. تتكلم على قيمة وجودة اللاعبين وقيمة الأندية في أوروبا. ويست هام إضافة إلى باريس سان جيرمان ومانشستر يونايتد وأولمبيك مارسيليا والريال بيتيس. بينما انطلاقة بلمسة هنا من جانب اللاعب زياش يبحث عن ناحي والكرة تبعد بعد ذلك إلى التماس. رمية جانبية في هذه اللحظات. إذا يلعب التماس رقميا. أعرف بأن هناك عشاق للأرقام والإحصائيات. هذه المباراة رقم 71 للمنتخب المغربي في نهائيات كأس أفريقيا. 27 انتصار مقابل 24 تعادل و19 خسارة. المغرب على مر التاريخ سجل 82 هدف. توصل الكرة هنا لحكيم زياش يراوغ زياش يدخل زياش والدفاع مرة أخرى. تكتل رهيب لعناصر المنتخب التنزاني. عاملين تكتل رهيب في الخلف. يلعبون بدفاع متأخر واضح تماما. هنا مطيحين البلوك تماما. يعني 7 8 9 لاعبين امام حارس المرمى مانولا، وبالتالي يخلي المنتخب المغربي يلعب اكثر ولدقائق اكثر في نصف الميدان. بينما هنا الصعوبات اين الصعوبات؟ هو اختراق المنطقة. صعب تخترق المنطقة. مرة واحدة شفنا فيها اللاعب يوسف النصيري لم يستثمر كرة الزلزولي. تمشي على الجهة اليسرى. السلام مرفوعة داخل منطقة الجزاء. يتجه يوسف النصيري. عندك يا زياش هز الكرة يا زياش. علي الكرة يا زياش. حاول يراوغ ولكن في النهاية الأقرب كان هو موانيتو. يلعب بعد ذلك لمحمد حسين. يضغط سفيان أمرابط. الكرة تمشي مباشرة إلى الرمية الجانبية. الوقت يمر. مهم جدا التسجيل في الجولة الأولى. لماذا؟ الشوط الثاني أتوقع بأنه سيكون صعب للغاية نظرا للظروف المناخية. المنتخب المغربي لا يمكن أن يلعب بهذا الرتم وبهذا النسق طيلة الدقائق المباراة. لذلك هذه اللحظة وهذه الدقائق المهمة في المباراة، لأن نشوف المنتخب المغربي ماسك الكرة أكثر، مسيطر على مجريات اللعب، هو المبادر أكثر، وبالتالي البحث عن الحلول والوصول إلى الشباك في هذه الجولة الأولى. كرة بالراس. التغطية من نايف أجرد وزياش يخطئ في التمرير. حذاري من الأخطاء الفردية تتحول إلى هجمة مرتدة. عناصر المنتخب التنزاني. العودة بسرعة لكل اللاعبين. حتى سليم يرجع. ملاح يرجع. تبقى تنزانيا وسايس في المراقبة، سايس في المتابعة. سايس هنا يخرج كرة بشكل ممتاز. يلعب للزلزولي. الله يا الزلزولي. الله على المهارة يا الزلزولي. هرب الزلزولي من الجهة اليسرى في صافرة. ومتى يأتي الإنذار؟ أعتقد الإنذار يأتي الآن. البطاقة الصفراء في ظل إيقاف قطار الزلزولي من الجهة اليسرى. لكن كل العمل الرائع قام به اللاعب سايس في قطع وإخراج الكرة بشكل سليم وبشكل دقيق عندما مرر الكرة للزلزولي. هو الزلزولي في المراوغة الأولى. هو الحل كان بالنسبة لماو هو إسقاط الزلزولي. كارت أصفر مستحق في صفوف المنتخب التنزاني. هذه الإعادة مرة أخرى. اللقطة الماضية الزلزولي في الانطلاق. المسك المتعمد والقرار كان سليم من الحاج محمد 37 سنة في كارت أصفر للمنتخب التنزاني. سلامات بالنسبة لعبد الصمد الزلزولي. وانا تكلمت يا الزلزولي عندك الفرصة اليوم، لأن التوقعات كانت تشير إلى بوفان في بداية المباراة، ولكن ممكن التبرير عدم إدخال بوفان مع الانطلاقة هو
طبعا الغياب الطويل لسفيان بوفال عن الاجواء المباريات الرسميه وعن الاجواء التنافسيه في ظل الاصابه التي لحقت به وغيبته عن فريقه القطري. تمشي كره على الطرف الايسر، استلام من الزلزولي، هذا اللاعب سفيان امرابط. سفيان لازم يرفع النسق المنتخب المغربي، يرفع النسق. الامر ليس سهل، انا اعرف بان الامر ليس سهل في ظل الاجواء المناخيه، لكن كل ما كان لقاء اسرع كل ما كان هناك هامش اخطاء اكبر للاعبي منتخب تنزانيا. البطء هذا يسهل المهمه على منتخب تنزانيا في حسن التمركز والانتشار والمراقبه. وناحي يلعب الكره هنا، يحاول يرفع الرتم. وناحي وسط لنايف اجرد، نايف اجرد يمشي لي زياش التحضير لي نايف مرة أخرى. نايف يغير تماما، ممتازة الفكرة. الشيبي بالراس، أعتقد الكرة تجاوزت الخط وبالتالي هناك ضربة مرمى. هناك إشارة من الحكم إلى ماذا؟ شفنا إشارته يعني هنا. هذا هو الحاجي الهادي الحكم التشادي، يعتقد في هنا توقف استلقاء الانفاس، واخذ فتره قصيره من الراحه قبل معاوده استئناف اللعب في ظل الاجواء المناخيه الصعبه، خاصه هنا في مدينه سان بيدرو اقصى جنوب الكوت ديفوار. هذه المدن التي تستضيف مباريات كاس افريقيا، ساكنتها لا تتجاوز 450 الف نسمه، والمدينه التي تبعد عن ابيجان تقريبا ب 368 كيلومتر. وانا قلت بان المسؤولين اعترافا بخدمات لوران بوكو سموا هذا الملعب باسم لوران بوكو، النجم السابق لراسيك ابيجان والاستاد ريني هناك في الكرة الفرنسية، نجم الكوت ديفوار. على فكرة لوران بوكو هو اللاعب الوحيد في تاريخ الكان اللي مسجل 5 أهداف في مباراة واحدة، كان ذلك امام منتخب اثيوبيا عام 1970. هذا رقم قياسي لم يحطمه اي لاعب على مدار تاريخ كاس افريقيا مشاهدينا الكرام. لكن بدورنا عندنا لاعبين سجلوا ارقام مميزه في كاس افريقيا، لعل ابرزهم الزئبقي سفيان العلودي اللي مسجل السوبر هاتريك في اللقاء امام ناميبيا، وذكريات 2008 مشاهدينا الكرام. رغم ان النهايه لم تكن سعيده في 2008، النهايه لم تكن سعيده بسبب اصابه العلودي وبسبب اقصاء المنتخب المغربي من الدوري الاول. هذا من الذكريات في ارقام جميله، ولكن في نتائج سلبيه خلت العقده لازمه المنتخب